يا عمروسي ما تيجي هنك معايا يا عمروسي لا استنى ندخل هنا من اول هنا مثلا ايه الاضاءه مش عند زيما ليه في كده شويه تعالى كده شويه سامو ايوه كده مش في التاني عشان يلا بينا هاجي رفضاني بعدين هو اي حد لازم يحضر يلا كلنا ممكن ناخد صوره مع كلنا بعد كده يلا يلا يا سحر تعرف تاخدها كلنا اصلا يلا يلا فين فين هنا هنا معايا يلا حسين انا حسين تمام حسين عشان معاه موبايله انت فهمت بقى